وبنرجع بنقول لهم نحن بنتمنى من كل حدا قادر اليوم يعمر هاي البلد، سواء بمشروع، سواء بشهادته، سواء بعلمه، سواء بأي شيء. انت قدران انه انت تصنع شيء وعرفان حالك قدران تصنع شيء، نتمنى يكون موجود بيناتنا اليوم. بتعرفوا شو صاير فينا مثل هدول تبع انه يعني عم تجي الكهرباء، طب ايش بدنا نعمل فيها؟ عم نحوس بالبيت، شو بدنا نسوي بالكهرباء؟ عن جد بدنا ما نطفيها تعرفنا. مشان نحس ايه الشعور بدنا نفسه. نطفيها يعني نحس بالشعور حالنا. بس ولكن في غير ناس تعرضوا لصراعات نفسية، تمام. والآن عنا مشاكل نفسية كتير كبيرة مع العالم، فأنت لا تنصدم بالواقع وقت بتنزل. بس 10 هلا سنين كمان. نحن كسوريين عايشين داخل سوريا، مثل ما بيقولوا تعودنا على التعب والتعتير يمكن. يعني هلا بدنا نحكي كمان شغله بالنسبه للقطاعات الصحيه من كوادر كاطباء وممرضين واخصائيين صحه عامه. نحن عنا ما شاء الله، نتمنى انه كل حدا حابب انه هو يستثمر بسوريا، سواء كان سوري او غير سوري، لا توقف ابدا. ان شاء الله يا رب. يعني مثل ما بيقولوا الطريق دربك اخضر. مفتوحه، دربك دربك اخضر. اخضر. تماما. السلام عليكم، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكون ايامكم كلها سعاده وهنا. اهلا وسهلا فيكم من قناة آية وسعد. اليوم رح نقدم لكم بودكاست، محضرين لكم بودكاست يعني هيك بيحكي عن هو بيحكي عن الوضع بسوريا، بس بيحكي أهم شيء عن أهم سؤال بيخطر ببال كل السوريين وغير السوريين. يعني هلأ نحن اليوم كلياتكم عم تسألوا حالكم هل صار الوقت المناسب لحتى نرجع نستقر بسوريا أو لا؟ والعالم اللي مانا سورية بتسأل سؤال ببالها، هل الوقت مناسب بسوريا أنه نحن نستثمر أموالنا ونبلش مشاريعنا بسوريا؟ اليوم رح نحكي بكل شفافية وبكل صدق ومن تجربة، بما انه نحن موجودين بالبلد، فرح نحكي بشكل عام شو الشغلات اللي لازم نتبعها، شو النصائح اللي لازم نقدمها، وان شاء الله تكونوا مستفادين باذن الله. ايه اكيد رح يكونوا مستفادين، لانه باذن اليوم الله رح تعالى. نحكي يعني كواقع نحن انا وياك واقع موجودين. تجربة موجود، نحن موجودين نحن بدمشق. اليوم موجودين، نحن صح عم نصور لكم فيديوهات ترفيهيه وظريفه، بس صار الوقت انه نحن نحكي لهم بكل شفافيه شو لا، عم كان يصير. نكونوا بالواقع يعني. يعني نكون واقعيين. واقعيين تماما تمام. اليوم، ونحكي كل شيء بالتفصيل، نحكي الأوضاع شو صاير، كيف فينا نقدر نرجع أو ما نرجع أو هدول الأمور. وبالنهاية كمان تابعونا، لأنه نحن رح نقدم لكم بعض النصائح يعني لحتى إذا حابين إنه أنتم ترجعوا تستقروا بسوريا أو تفتحوا مشاريع. نصائح كتير مهمة لحتى تقدروا تبلشوا من أول وجديد، وتشوفوا هل بيناسبكم إنه أنتم تنزلوا وتستقروا، أو فيكم فكروا يعني لقدام. تفكروا شوي يعني فترة لبين ما إنه أنتم تقرروا شو بدكم تعملوا. خليكم معنا. هلا أول موضوع رح نتناوله اليوم هو موضوع الأمن بسوريا. طبعا هذا الموضوع هو أهم موضوع ممكن الواحد يفكر فيه قبل ما ينزل. يعني أنت بدك تنزل على بلد تكون مو بس مستقر ماديا فيها أو تقدر تلاقي شغل، أنت لازم تعيش بهالبلد، تكون عايش بأمان، تكون عايش باستقرار. عايش باستقرار تمام. وعايش بأمان والوضع تمام. يعني ما حتقدر تعمل أي شيء إذا ما كنت أنت يعني عايش بمكان فيه أمان. طبعا نحن اليوم بعد فترة حرب طويلة لاحظنا كتير تحسن ملحوظ. تحسن إيه ايه، بالوضع في الأمني. الوضع الأمني جدا كان الحمد لله أموره بخير. مم. يعني بنسبة 99% بنقدر نقول الأمور الحمد لله جيدة جدا. هلا بدمشق فينا نقول انه الامور 99% مثل ما حكى سعد امنه الحمد لله. ممكن يصير هيك بعض المشاغبات الفرديه بسيطه جدا بمدينه دمشق، كتير قليل لحتى عم نسمع قصص او هيك شغلات ما يعني ما بتعبر عن انه هيك الاستقرار الامني او هيك. وطبعا في بعض المحافظات مثل حما مثلا، حمص، حلب. حلب تماما. تقريبا فينا نقول يعني 80% رجع الأمن لإلها. بس في بعض مناطق الساحل ممكن شوي تمام. الوضع وإن الأمني شاء الله يعني مثل ما عم للأحسن نحكي. بإذن الله. تماما مثل ما عم نحكي انه هي بعض المشاكل او هيك المشاغبات الفرديه، يعني بعض الاشخاص هي مانا مشكله جماعيه او مشكله دوله يعني تمام. بسم الله ما شاء الله عم يتم السيطره عليها لا، يعني. الفضل من الله الحمد تماما. لله. بس ولكن هلا فينا نقول انه اكثر مدينه امنه حاليا بسوريا هي مدينه دمشق. مدينة دمشق. اذا تمام. حدا حابب انه هو ينزل او يستقر او هيك او يشوف الوضع كيف يعني. تمام. وبالنسبة يعني لحركة الأسواق وحركة اليومية بالنسبة للأسواق بشكل عام، فهي أحسن مما كانت عليه قبل، لأنه صار في أريحية موضوع البيع والشراء، صار في أريحية إنك تنزل بضاعة أنت ما بتقدر تنزلها. فالموضوع الحمد لله
ماشي يعني الشغلات اللي ما كانت موجودة صارت موجودة بالأسواق. فحركة السوق اليوم يعني شوي شوي عم تطلع، عم تتنشط لحتى تواكب الأسواق الخارجية. يعني الحمد لله كدمشق، فالحمد لله أسواق كتير الحمد لله. كانوا يعانوا كثير من مشكلة التموين يعني ايه لأنه كان في يعني مو تجديد رقابة بشكل عام. تموين ايه بس إنه وضرائب. هيك يعني ما كانت مشكلة حكومة أو دولة أو مثلا إنه نحن عاملين نظام مثلا تموين أو نظام مثل ما بيقولوا ضرائب. يعني ملاحظة إنه مثلا هي مثل انه مصلحة المواطن او شيء، لا ما كان فيها الشيء لا هذا. أبدا. كان الموضوع بس انه مثل قنص او اتاوي او كذا من رشاوي هالباب. يعني فينا كل هذا كان يأثر على السوق. يعني ممكن وانت تنزل بضاعة مثلا انت مالك حاسن عليها جمرك عالي، ما بتحسن تنزلها، واذا نزلتها مثلا بدك تبيعها هيك بالخفا وكذا، واذا التقطت راح يصير عليك مشاكل وضرائب وقصص، وتدفع آلاف الدولارات لحتى تمشي امورك. هاي الامور كلها الحمد لله خلصنا لا منها. الحمد لله صار في يعني اريحيه في هلا. جمارك بس جمارك مقبوله. تمام اليوم مثل انت عم اي تنزل بلد. بضاعه عم تاخذ عليها بيان جمرك، خلص عم تريح حالك عم تدفع اللي عليك وخلص عم تنزل بضاعتك، ما حدا له عندك. تماما. يعني صرنا اقلها خلص معي $10 مثلا، انا بدي اشتري هيك الشغله، خلص معي $10. اليوم هي مثل القصه اي بلد خلصنا بالعالم يعني انه خلصنا اي بلد كان جرم اليوم. كان جرم انه انت ايه تتعامل تماما كان بالدولار او جرم تتعامل بوقتها. باي عمله ثانيه. يعني ما بعرف شو الفكره. نحن ما يعني لحد الان مو مستوعبين. يعني هن ما اعطونا تبرير لحتى نعرف انه نحن ليش كان كل هالشيء لصالحهم ليش هن. تتعامل. بالعكس على فكره هن كانوا مو لمصلحتهم انه نحن ما نتعامل بالدولار، بس ما بعرف شو كانوا كتير لا مضايقين كان علينا. ايه تضييق هذا هو لصالحهم هن، مشان نحن نضلنا مضبوطين بالنسبه لهم. يعني ضابعينا يعني انه خلص هيك بالمشلمحي. تطويق تمام. خنق خلص، انه انت ما عاد لك مجال تشتغل. خلص بدك تشتغل شيء بدك تشتغل عن طريقي، بدك تعمل شيء بدك تعمله عن طريقي، بدك تساوي شيء خلص عن طريقي عن هيك. طريقي. ايه عن تمام طريقي. يعني مثلا انا اليوم فاتح محل، هن تقريبا عم ياخذوا خير المحل كله. تماما يعني اكثر من 60-70% من خير اي محل. فهي عم الفكره. تشتغل بالاخير تحط لهم تشتغل وعلى هذا ببساطه بيجي واحد من التموين بيقول لك انه مثلا انت مالك لابس كف مثلا، انا بتحط عليك 100 مليون فرضا. يعني عم نحكي انه مثال يعني، او تماما. في اسباب تانية يعني. فهي فكره من الافكار اللي كانت موجوده. فاليوم الحمد لله صار في اريحيه بالتعامل، اريحيه بانه انت ممكن تفتح محلك بسهوله، انه انت تبلش مشروع. يعني هاي الامور يعني بننتقل لمرحله ثانيه كمان، موضوع انه كمناطق موجودة هون كدمشق. أنا عم بحكي، ما رح أحكي بمناطق تانية مثلا مثل ريف دمشق. لسه يعني بدها تأهيل. يعني مثلا هلا في كثير ناس مغتربة كانت موجودة بريف دمشق ساكنة. يعني احنا هلا كعائلتي وعائلة آية نحن كنا ساكنين بريف دمشق، وبنعرف نحن شو هو كان ريف دمشق. ريف دمشق كان مخدم لأبعد مدى. بس اليوم بعد الحرب وبعد الدمار اللي صار فيه، يعني حتى لو صار إعادة أعمار فردية من قبل الأشخاص أصحاب الأماكن مثلا أصحاب البنايات ولا المحال التجارية، ما رح يمشي الحال. لسه بدها يعني موضوع بده شغل. يعني أنت عم تحكي على بلدة أو يعني ريف كامل بده تأهيل من بنية تحتية، فمن جميع الاتجاهات كان بده تأهيل. يعني بالنسبة للريف كان بده شغل كتير. تماما. هلا ليش سعد عم يحكي من هذا المنطلق؟ لانه في فكره كتير مهمه. هلا صح انه في كتير عالم رجعت على الريف بتقولوا انه ليكن هي قرايبيننا. مثلا انتم بتكونوا مسافرين او مثلا باي بلد من البلدان وحابين انكم انتم ترجعوا، في عندكم بيت مثلا بالريف او عندكم بيت باي مدينه او باي محافظه. صحيح المحافظة بتكون مدمرة، بتقولوا ايه ليكنا سعرنا بسعر غيرنا. مثلا انه في عالم رجعت على هاي المنطقة انه من قرايبيننا او هيك. هلا في فكرة كتير مهمة بدنا نحطها ببالنا اليوم، انه نحن كسوريين صار في اختلاف تفكير بين العالم اللي برا والعالم اللي جوا. مو نوع من التكبر او شيء لا ابدا. عم تحكي بفترة 10 سنين انت او اكثر من بس 10 هلا سنين كمان. نحن كسوريين عايشين داخل سوريا. مثل ما بيقولوا تعودنا على التعب والتعتير يمكن. يعني هلا مو بدأ تعب وتعتير، بس انه تكيفنا مع الوضع. تكيفنا مع الوضع خلص. يعني صرنا قدرانين نتحمل اي ظروف ممكن. عن جد مرقت علينا ظروف يعني بداية بالحصار وقت كنا نحن بريف دمشق. تماما. بالقصف، بالضرب، قلة المي، قلة الكهرباء، قلة المواد الغذائية، كتير مشاكل. يعني بغض النظر نحن ما بدنا نحكي فيها، ما بدنا نمقتكم اليوم يعني.
يعني يعني كثير من فترة نحن السوريين خلصنا منها الحمد تعرضوا لله. لكثير قصص كثير صعبة. بس ولكن السوري اللي عايش برا اليوم واللي طلع بأول الأحداث أو ببداية الأحداث هو شخص تعود على نمط معين من المعيشة، فهو كتير صعب اليوم إنه أنت ترجع تعيش مثلا بمنطقة مثلا بالغوطة الشرقية مثلا فينا نقول بريف دمشق. أنت اليوم كتير صعب إنه أنت ترجع تعيش بهاي المنطقة لأنه أنت خلص تعودت على نمط معين. فجأة أنت إنه تقعد ترجع لمكان كتير وضعه مأساوي، فينا نقول مأساوي أي بكل ما مأساوي تعنيه يعني الكلمة. يعني بالنسبة أنت إذا سكنت اليوم ببناية حواليك كله دمار، مثلا خدمات ممكن ما تفتح في. شباكك تتضايق من تبدأ المنظر. احنا ممكن اليوم نلاقيها مثلا عادي، انه لانه نحن فينا نقول مو لانه تعودنا او لانه نحن خلص عادي صار عنا هذا الموضوع، بس لانه نحن عم نبلش كنا عم نتأقلم من بداية الوضع، بداية الحرب شوي شوي شوي. ف يعني نحن بالنسبة لنا اذا بنرجع، يعني اذا العالم رجعت على بيتها فهو هذا بحد ذاته انجاز. بس ولكن حضرتك انت المغترب اللي عايش برا كثير صعب انه انت ترجع تتأقلم مع الحياة. ونحن التمسنا هذا الشيء أصلا يعني ببعض الأشخاص وبعض الأصدقاء اللي نزلوا على سوريا عاشوا صدمة كتير كبيرة. ما في عندهم كان أساس ثابت، يعني ما في تمام عندهم ايه. بيت، ما في عندهم مبلغ مالي أخذتهم منيح. العاطفة. أخذتهم أخذتهم العاطفة. العاطفة. هلا مع الناس نحن كليات العالم اللي برا كلها اشتاقت، ونحن اللي داخل البلد يعني اشتقنا لنرجع لأيام أول تبع نحن إنه هيك كنا برواق مزبوط. والجمعة الحلوة والأهل والكذا. بس كمان اليوم بدك تعمل حساب اليوم في أولاد، في أولاد، في مستقبل، في مستقبل. في شغل. يعني هلا مثلا ممكن يكون الواحد عنده استقرار بشغله، ما فيك توقف كل شيء على مؤاخذة اليوم انت تحمل حالك وتنزل. تنزل بدك تدرسها، بدك تدرسها، بدك كتير تحسب أبعاد الموضوع، لك. أبعاد النزلة. يعني إذا نحن تماما هل بإمكاننا إنه نحن ننزل؟ طبعا نحن بالفقرات الجاية رح نحكي عن هذا الموضوع رح بالتفصيل. نمشي معكم خطوة خطوة إن شاء الله. وكمان مشان موضوع يعني كمان نكمل موضوع الأمن والأمان. الحمد لله عم نشوف يعني كمية سياحة كتير كبيرة عنا بسوريا ايه الحمد لله. بمناطق دمشق القديمة. اليوم يعني نحن بالفيديو التحرير اللي سويناه، طبعا ثاني يوم تحرير نزلت انا وآية، ولو انه عملهم كصحفيين انه ينزلوا لدمشق، بس ولكن يعني انك تشوف حدا من جنسية هي دنماركية، أول مرة. من جنسية إيطالية إذا بتتذكري، يعني عم تشوفهم أنت وعم تشوفهم بالشام. صحيح إن عملهم كصحفيين، بس إنك تشوف يعني جنسية إيطالية، جنسية دنماركية، هنود ايه شوفيهم هنود هون. دنمارك. تمام. أتراك، تتذكر دون ايه أتراك ايه اللي حكينا تركي معهم؟ وقتها ايه كان في مراسل حتى تركي دليناه على موجود، مكان كان موقع. عم يستدل على مكان معين، تمام. فكان شيء حلو. ما كان حدا من قبل يسترجي تمام. ينزل. ايه اليوم هلا بتنزل مثلا على الشام القديمه بتلاقي اكثر من حدا، وكثير عامل جروبات مثلا ممكن يجيب ناس سياحية. ايه يجيب ناس خلص يقعدهم في الفنادق تبع الشام تمام. القديمه وكذا وهيك، فيعمل لهم جو وهيك قصص. ايه فالحمد لله يعني بنقول انه تدريجيا عم ترجع الامور تكون احسن من اول باذن الله تعالى. ايه العالم عم تحكي، يعني حتى العالم تقول لما ماشي بطريق ليكو مثلا هذا الماني، تمام. نفس اللغه اللي نحن مثلا عم نتعلمها، ليكو هذا تركي عم يحكي تركي، حتى في ليكو هذا اجنبي. في مقطع لصبيه طلع على الفيسبوك وقتها، فعم تعمل مقابله مع صحفيه تركيه، فعم تحكيها تركي. تذكرتيها؟ عم تحكيها تركي هيك ومتجاوبه معها وعم تاخذ معها، فانه العالم داخليا مشتاقه لحدا يجي لعندها يعني من برا، انه هيك كسياحه وهيك قصص. ف يعني ان شاء الله نحن نؤمن من الله انه يعني تكون الامور احسن باذن بس الله. مثل ما حكينا بنرجع بنقول انه الوضع بدمشق يعتبر امن اذا تمام. انتم حابين انكم انتم تنزلوا زياره يعني خلينا نقول. هلا بنحكي عن هذا الموضوع بالتفصيل بفقره ثانيه. فقره ثانيه ما ايه بس حرقنا الموضوع. يلا ماشي. تمام خلينا نكمل. تاني موضوع رح نحكي عنه اليوم هو الغلا والمعيشة للعالم اللي بدها تنزل. فكمان بدهم يحطوا ببالهم الأسعار هون، إنه العالم بتقلكم إنه هي الأسعار رخيصة، ولكن رح تشوفوا هلا صدمة مفاجأة كتير كبيرة يعني. هلا بداية رح نبلش نحن بالعالم الموجودة هون. تمام. مثل انه دراسة عن الوضع. بالنسبة للأجور الموجودة للناس اللي بتشتغل بسوريا، فهي ما بتتناسب مع مقومات الحياة الآن. مع يعني مع مصروفه، فدخله الشهري اللي عم ياخده بده
بده يقيم منه ايجار بيت، بده يقيم منه يعني اكل وشرب ومصروف اذا كان عنده اطفال وهيك. فهو غير متناسب يعني. مع صار هيك في معركة، بدك تقدر تغطي مصاريفك، صار بده يشتغل تكاليف شغلين تقريبا شغلين لحتى، لحتى او ممكن يغطي. اكثر من حدا بالبيت انه هو يشتغل تماما لحتى ايه يظبط وضعه. يعني لازم يكون اكثر من حدا ايه. فنحن هون بنحكي شغله، انه اللي حابب ينزل على سوريا انت لازم يكون عندك دخل ثابت. خارج القطر ايه. دخل ثابت خارج القطر، انت بتشتغل مثلا اونلاين، بتشتغل اي شغل، عندك راتب تقاعدي، اي شيء بيغطي يعني لا يقل عن $1000 تقريبا. اي يعني فينا لحتى نقول انه انت تغطي لحتى تحاول مصاريفك انه انت الشهرية. تظبط حياتك وامورك لبين ما انه انت تلاقي شغل مثل الخلق والعالم، او انت تكون مثلا حابب انك انت تفتح مشروع، بس انه انت فجأة تحمل حالك وتنزل بدون تفكير، او بدون انه انت بس اثرت عليك المشاعر والعواطف ونزلت لهون. تماما. وبيفكروا انه هن الوقت مثل قبل، هو الوقت ما مثل قبل. هلا بدنا نحكي عن موضوع انه نحن اليوم ما بدنا كتير نفكر بالعواطف، انه انا بنزل وبروح لعند قرايبي وقرايبي بيستقبلوني، اخي، اخي، ابن اهلي، عمي، خالي، ابن ابن عمي، خالي، كذا. يعني اي حدا كان. تماما. فاليوم العالم هي مو موضوع قليلة خير او انه هي ما حابة تستقبلك، بالعكس تماما هن بيتمنوا. بس ولكن الوضع المعيشي اللي صاير بسوريا الوضع جدا صعب الاقتصادي عليهم، يعني هن بدهم يعملوا ألف حساب وقت بيجيهم ضيف. وحتى فينا نقول انه الحرب شوي غيرت النفوس، او هيك شوي تعبت الناس. هي تعبتها ما لانه عاد العالم مثل قبل، يعني تمام. صارت هيك انه هي بهالاريحيه بالتعامل مع مثلا كمية اجتماعات الضغط العائله، كمية كميات الضغط اللي الضغط. صارت كانت جدا رهيبة. لأنه مثلا كرب أسرة مثلا دوبه يأمن احتياجات أهله كذا، بتلاقيه قاعد عنده صراع يومي، صراع يومي. حتى عندهم صراع نفسي، يعني ايه نحن هن تمام. يعني نفسيا اجباري بده تعرضوا يتعرض. نحن تعرضنا يعني نحن وهن مثلا الحمد لله تماما. نحن عم نحاول نتأقلم، يعني عم نحاول نصحح حالنا، بس ولكن في غير ناس تعرضوا لصراعات نفسية، تمام. والآن عنا مشاكل نفسية كتير كبيرة مع العالم. فأنت لا تنصدم بالواقع وقت بتنزل وبتشوف الناس ونفسياتها، هي مو لأنه الناس سيئة، هي بس لأنه تعرضت لمواقف وتعرضت لحرب عن جد استنفذت الطاقة اللي عندها، واستنفذت الحب اللي عندها، واستنفذت يمكن العاطفة أو المشاعر. يعني كمية التغيير اللي صارت صار اللي الإنسان حواليها جاف، صار الإنسان جاف وداخليتها، وناشف يعني ما عاد حسنت انه ترجع لحالتها الطبيعية. تماما مثل يعني قبل. كانت حالتها الطبيعية مثلا انه تكون هيك بجو هادي مستقر، هو عم يرجع من شغله، هي عم تتم واجباتها مثلا، ما في في ما حياة في ما اجتماعية في هلا حلوة. نحن اليوم الأم اليوم ما برات في. البيت والأب برات ايه البيت، تمام. والاثنين عم يشتغلوا تعبانين، دوبك والاثنين تلحق الولد هذا هلا كذا. عم يبلشوا يرجعوا لهذا الشيء، بس هن على مدار 14 سنة اتدمروا نفسيا. يعني هن مو عارفانين بدهم يحموا حالهم ولا يحموا اولادهم ولا يعني نحن ما خلصنا من امور المشاكل اللي كانت عم تصير بالبلد والانفجارات وكانت تصير يعني، وطلعوا من الحصارات وقت كانوا بالغوطة وقصف وقصص وشغلات، الا اجتنا كمان قصة الكورونا كمان اثرت قصة عليهم كورونا نفسيا، كمان اثرت واثرت على على الاقتصاد البلد كتير بشكل كتير كبير. فاليوم لا تفكر انه في حدا انت بتعرفه بيضحك وبيمزح وفجأة انت شفته لا متغير، هو ما يعني اعطي متغير. تبريرات اعطي للناس، تبريرات اعطي للناس، تبريرات للناس. فينا نقول خليك يكون هيك في آه في سماحة داخلية، يعني لأنه عن جد العالم تعرضت لضغط كتير كبير. فينا نقول التمس لاخيك الف عذر. والله مو 1000، مليار. 70 هو عفوا الحديث صح. بيقول 70 عذر. تمام. التمس لاخيك 70 عذر، وان لم تجد عذر فالتمس عذر. أبدا. وفينا كمان نحكي شغله كمان، انه اليوم الاشخاص اللي لازم تنزل على سوريا، لازم سعد، لازم، والاشخاص اللي ما لازم تنزل بس خلال فتره، بس فينا نقول فتره معينه. يعني هذا الموضوع كتير هام. انت وقت يكون مثلا ما معك راس مال وما عندك بيت هون وما عندك اي مقومات للحياه، فانا برايي اليوم انت لا تنزل، انتظر شوي لبين ما نشوف الوضع لوين رايح، او حاول تلاقي دخل مادي تاني اذا انت حابب تنزل. والعالم اللي لازم تنزل اليوم ولازم يعني تكون موجودة هلا متواجدة معنا، هي العالم اللي الأوضاع المادية تكون منيحة، المستثمرين، فينا نقول ذوي الشهادات العالية، هدول الأشخاص. يعني فيك تقولي كمان رجال الأعمال. رجال الأعمال طبعا رجال هدول الأعمال من يعني يلي قادرة اليوم تفتح مشاريع، يلي قادرة اليوم أي عندها خبرة اقتصادية عالية.
يعني تشيل البلد مثل ما بيقولوا، عندها خطط اقتصاديه لقدام. ومو بس سوريين تمام. سعد، مو بس بس سوريين. كمان في نقطه لك انا بدي احكي بشغله. هلا في ناس كتير معك، انا يمكن هلا عم تقول هي آية انه الناس اللي ما عندها مثلا بتقدر تفتح دخل هون او شيء، بس كمان في ناس ما فينا نقول لهم ما ترجعوا، يلي مثلا متعرضين لضغط برا، او مثلا قاعد برا عادي ما عم تساوي شيء مثلا، او انه مثلا عليك قصص مثلا، عليك مشاكل انت طبعا، اذا عليه انه ما مشاكل او توفقت، عليه لا مخالفات. انه ما توفق مثلا بجميع، بس اذا انت اليوم مستقر بمكانك وانت مستقر مالك ماديا قدران وعم ماديا في ترجع وظيفه في لهون، كذا، في وظيفه انت كمل لحتى تماما. يعني ان شاء الله الامور يعني نحن كلياتنا متفائلين باذن الله. ومالك قدران اليوم ترجع وتستقر هون وانت مستقر بمكانك، خليك فتره بس شوي لبين ما نشوف وين الامور. مثلا ممكن الوظائف الحكوميه نحن عندنا امل كتير كبير انه تتحسن الرواتب باذن الله، يعني نحن موعودين بهذا الشيء. وكمان فينا نقول انه مو بس السوريين اللي مستثمرين او رجال الاعمال اللي يرجعوا لسوريا، كمان الناس اللي غير سوريين مثلا من جميع البلدان العربيه او الاجنبيه حتى، اللي حابب انه هو يفتح مشروع. اليوم المشاريع باذن الله للفتره الجايه او الفتره المستقبل القريب هي ناجحه. تمام. يعني اذا انت حابب تستثمر، حابب تفتح شركه، حابب تفتح اي مشروع، فهون اليوم ارضك وملعبك. هو انت اليوم كمان اللي بيشد الموضوع هذا اللي بيشد مثلا رجال الاعمال السوريين. يعني هلا مثلا رجل اعمال رجل اعمال سوري بجيب اجا، ففي له اكيد علاقات برا تماما بتكون. تماما. فهي الشغله كمان هي يعني شغله بتجر شغله مثل ما بس نحن بيقولوا. عم نحكي هذا الموضوع لانه في كتير عالم عم تسالنا على التعليقات ساعه انه هل نحن انه فينا نفتح مشروع هون بسوريا؟ فينا كاشخاص ما لهم سوريين ايه فيكم تفتحوا اليوم مشروع، وبالعكس انتم هيك بتكونوا كتير فتوا البلد وفتوا الناس اللي ما عم تلاقي شغل. اليوم فينا نوظف ايدي عامله كمان، اذا انت حضرتك فتحت مصنع او معمل او اي شركه ووظفت الخبرات اللي موجوده عندنا، ما شاء الله عندنا خبرات جدا ايه رائعه. في خريجين فهذا الشيء الحمد لله هذا الشيء من كافه كمان كتير الاختصاصات. كتير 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 بيساعد. فنتمنى انه كل حدا حابب انه هو يستثمر بسوريا، سواء كان سوري او غير سوري، لا توقف ابدا. ان شاء الله يا رب. يعني مثل ما بيقولوا الطريق دربك اخضر، مفتوحة، دربك دربك اخضر. اخضر. تمام. الموضوع الثالث اللي رح نحكي عنه هو البنى التحتية تمام. والخدمات مم. اللي موجودة عندنا من كهرباء ومي ومستشفيات وانترنت. فينا نقول انترنت. الانترنت صار من اهم ايه ده كان اليوم يعني الاساسيات، حتى ما صار اساسيات. ايه كماليات، تمام. هو الاساسيات بالحياة. اليوم موضوع الانترنت هون لساته بدمشق او بسوريا بشكل عام ما له مخدم مثل موجود يعني مثل موجود دول تانية. تماما. يعني ما فيها السرعة الزايدة، ممكن انك يمشي لك شغلك بشكل عادي، مو بالشكل اللي انت متعود عليه برا. ايه هلا نحن رافعينه لل4 جيجا تقريبا بالبيت تمام. تعتبر كتير بطيء يعني جدا بطيء، مقارنة بغير ما أماكن. حتلاقيه مثل ما انت عم تشتغل عليه خارج البلد يعني. حتى وقت وفروا 4G عن طريق شركات الاتصالات، كمان حيلاقي الشبكات عم تروح وتجي وكتير صعبة إن هي شبكات توصل عم تروح تغطية وتجي وفيها لكل غلا، مكان، فيها وغالي. غلا، فيها يعني غلا. اليوم نحن عم نحكي إذا أنت بدك نت ممتاز بسوريا تفتح 4G 24 ساعة وشغلك على النت لا يقل عن 500,000 بدك، ايه تمام. لا يقل عن 500,000. تمام. يعني فينا نقول $50 بالشهر. ايه لانه اذا بدك تضلك انت فاتحه بشكل متواصل اجباري واكثر بدهم. حتى، يعني تمام. ممكن اذا انت بتستهلك اكثر فانت رح تتكلفك هذا الموضوع اكثر. هو مكلف ايه عن طريق شركات مكلف الاتصالات. عن طريق شركة الاتصالات يعني. هلا هو ما مكلف كتير عن طريق النت الارضي، بس ما عم يكون بالسرعة الجيدة مطلوبة. المطلوبة. ما عم يكون بالسرعة المطلوبة. وموضوع كهرباء ومي كأنه اليوم حسيل الكهرباء شوي. هو الحمد لله يعني هلا موضوع الكهرباء الحمد لله صار في تحسن اكثر مما كان عليه قبل. تماما. يعني وصلت المرحله مثل ما حكينا كمان بفيديوهات كتير انه ب 23 ساعه بال 24 ساعه عفوا ساعه، يعني انت 23 ساعه قطع ساعه وصل. تخيل. ساعه انت شو بدك تساوي فيها؟ حياة الله عن جد. الناس اللي عندها مثلا شغله على الكهرباء، تماما. مثل هلا في محلات تجاريه، مثل عندها تبريد، عندها شغل على المكنات، فكله هذا بده يعني استنزاف لشغلك، استنزاف يعني لطاقاتك كلها. فكان كتير الموضوع ثقيل. تمام. اليوم الحمد لله يعني لا تحسن كتير. صار في تحسن. الحمد لله رب العالمين صار في تحسن يعني ملحوظ كتير بموضوع الكهرباء. يعني وعدوا ووفوا
الحمد لله يعني بعد 21 رمضان فورا خلص اشتغلوا على عن قطاع جد الكهرباء، عن ومع انه جد. كان بده شغل كتير، اي والله. كان بده شغل كتير يعني إيه. صاير عليه ضرر بشكل هائل، وهذا كله تكاليف وكله يعني ما بعرف. هلا شو صاير فيه هو انه كانت العالم كثير كانت عم تنق وتحكي على الكهرباء، امم بس ولكن المشكله اللي كانت صايره هي مشكله بالكابلات. هي الكابلات ما بتتحمل كانت. في ضعف واجتمعنا مع في ضعف ناس بالشبكة كان. بتشتغل بشركات الكهرباء، عم تقول لك انه وقت عم نشغلها اكثر من ساعه الكهرباء عم تصير الشرايط مثل النار، فهي ما تماما. عم تتحمل. فهن فعليا حاطين شرايط عدمانه، يعني عدمانه، فهذا كله عم يبلش يتغير اول باول. يعني هي البنى التحتية صار لها عمر، تمام. ولا في تجديد ولا في تطوير فيها كان كل ما ولا عم في تكون اي شيء. سيئه اكثر من قبل، يعني وقت عم تمام. يجددوها عم يجددوها كانوا على اسوأ وقت بتنتزع وبتبلش تشتغل. بس اليوم الحمد لله انه الكهرباء عم تبلش تتحسن كتير كتير بشكل كتير كبير. هلا ما بعرف اذا هي بمناطق دمشق اكثر شيء، يعني بدنا نكون خلينا لا لا نكون لا لا، حتى صريحين. حتى في لي اصدقاء كثير انا بريف دمشق حتى. اليوم اجتمعت بحدا بمنطقة عربين. اها. تمام، فقال لي ما هن بريف دمشق في شيء مثلا حدا بيجيب مولدة كبيرة بسموه اشتراك امبيرات او شيء، تمام. فبيشترك وبيدفع اسبوعي. اليوم ما له مضطر، يعني هلا صار خف عليه مصروف خف عليه الاشتراك، مصروف الاشتراك. صار خلص مصروف كهرباء حتى واشتراك سوا. الاشتراك ما بيقدر يشغل شو ما كان، يعني ممكن يشغل اضوية اضاءة غسالة. كذا لانه هو مصروفها اذا كان عالي. الدنيا شتاء ما في يشغل سخان صوبيا. عليها اي ما في، يعني سخانة عليها ما بيقدر يشغل. تمام، موضوع كتير صعب كان يعني غالي فالحمد لله جدا. عن جد اليوم الكهرباء اخص اليوم كمان. الحمد اليوم عن لله. جد عن جد غريبة، يعني ما عم تطفي كتير. حتى يعني انا انه صاير فينا نحن، بتعرفوا شو صاير فينا مثل هدول تبع انه يعني عم تجي الكهرباء، طب ايش بدنا نعمل فيها؟ عم نقص بالبيت، شو بدنا نسوي بالكهرباء؟ عن جد بدنا ما نطفيها تعرفنا. مشان نحس ايه الشعور بدنا نفسه. نطفيها يعني نحس بالشعور. نحن جد شو بدنا نعمل فيها؟ يعني نحن ما لنا مستوعبين انه الكهرباء عم تجي، عم نبلش نتاقلم شوي شوي انه نشغل تلفزيون، عم ننسى التلفزيون. عم لك والله الكهرباء جاي لك شغلوا لنا التلفزيون شوي مثلا فرضا بهيك يعني. ايه تخيل انه لدرجه نحن نسيانين شيء اسمه كهرباء، عايشين الله وكيلك حنرجع للعصر الحجري. يعني سبحان الله انه الحمد لله اليوم آه كموضوع بنى تحتية شيئا فشيئا الحمد عم لله يتحسن. عم يتحسن. وموضوع المي فينا نحكي انه هلا موضوع المي ما بعرف انا باماكن غير دمشق وريف دمشق هو كان صعب كتير التأمين. انا وقت طلعت على منطقة بريف دمشق اسمها العادلية، فهاي المنطقة كان ما يجيها مي ابدا غير كل 7 ايام مرة. فصراحة انا ما بعرف هلا شو وضع المي. هلا احنا عنا بمدينة دمشق دائما المي يعني منيحة. يعني هلا بصير فيها بس ساعات قطع مثلا مثل الصيف، بما انه بتخف شوي نبعة الفيجة، بصير فيها ساعات قطع مشان بسيط. تقنين، يعني بس انه هلا مشان نحن لسه ما بنعرف على الوضع توزيع. الجديد، نحن لسه يعني المي ما بنعرف كيف وضعها. لسه ما بين. يعني المي لسه بصراحة بدمشق منيحة كتير. بس حتى كمان نبعة الفيشة كان بدها تأهيل، هلا بكتير بدها تأهيل، فيديوهات يعني إذا طلعت فيديوهات بدها عليها بدها تأهيل، تأهيل وبدها تظبيط يعني مو مخليين الشبكة. شيء الحمد لله، مو مدمرينه خاربين. خاربينه. فهلا موضوع المي لسه بمدينة دمشق فينا نقول إنه هي المي كتير منيحة. نحكي كمان شغلة بالنسبة للقطاعات الصحية من كوادر كأطباء وممرضين وأخصائيين صحة عامة. نحن عنا ما شاء الله يعني فينا نقول أطباء نمبر 1 بالعالم. عن جد الطب عنا جدا رائع. يعني هلا نحن مو مثل كتير بلدان العالم كتير بتشتكي برا، من مثال حتى بأمريكا وكندا وأوروبا تمام. بتشتكي كتير من العناية الطبية. يعني بيشتكوا إنه الطبيب ما عم يفهم عليهم أو ما عم يتعالجوا مزبوط. لا الحمد لله نحن يعني في قدرات جبارة ما شاء الله من الأطباء. يعني أنت ببساطة إذا مرضت مثلا فيك تروح عند الطبيب فهو رح يفهم عليك شو حالتك. مو شرط انه نحن بنحكي انه عرب ولا اجانب انه برا او شيء، لا لا لا، كاطباء يعني كاطباء الكوادر ما شاء الله عنا رائعه، بس ولكن عنا نقص بشغلات هيك. بالتقنيات بأدوات يعني شغلات طبية حديثة اليوم العالم برا عم يستخدمها، اجهزه اليوم ما طبيه. لها موجودة. مهم. يعني انت عم تشتغل على آليات كانت موجودة، يعني احدث شيء كانت بال 2010. اي واذا بده يجيب شيء ما مثلا كان هلا ما كان بيقدروا ما يجيبوا. كان بيقدر وصعب كتير مكلف. ومكلف جدا. ايه يعني كأطباء اليوم عم تشتغل على تقنيات قديمة، مو نفس التقنيات الموجودة بغير دول. تماما. فنحن عنا ككوادر اطباء ممتاز كادر جدا، طبي بس متميز. ولكن الامكانيات تعتبر والله شبه معدومه اليوم، تمام. شبه معدومه. فالقطاع الصحي بده اعتناء كتير، بده اجهزه حديثه كتير، لانه عن جد ممكن يصير عندنا الطب بسوريا
المرتبة الأولى يعني بالعالم. تمام. حتى ما شاء الله معروفين الأطباء السوريين بالعالم على مستوى العالم بشطارتهم. بشطارتهم وفلاحتهم تماما. هلا آخر شيء نحن حابين نحكي عن بعض النصائح إذا أنتم حابين ترجعوا تستقروا بسوريا. شو ممكن إنكم أنتم تعملوا لحتى تقدروا تتماشوا مع الوضع، يعني شيء يساعدكم لحتى اليوم أنتم تقدروا ترجعوا تستقروا هون بسوريا. أول شيء نحن بدنا مثل ما حكينا يكون عندنا دخل ثابت، يعني مشروع أنت فاتحه، فيك تقول بزنس اونلاين مو اونلاين، اي شيء، او يكون عندك انت اصلا بزنس بسوريا وانت برات سوريا. في كتير عالم عندها هي الامور، فيعني دخل بديل لحتى انه انت اذا حابب انك انت ترجع ما تتاثر بالوضع الاقتصادي كتير. يعني تلبي احتياجاتك بشيء اللي بيريحك انت انت شو بيناسبك. تمام. ويكون عندنا كمان خطة بديلة. خطة بديلة اليوم انت عندك أسرة، شاب مثلا جاي بدك تبلش من أول وجديد. أي شيء بطريق الشخص لازم يكون عنده خط رجعة مثل ما بيقولوا، إنه أو إنه مثلا زبط شيء ما زبط شيء، أنا ممكن عندي خطة ب مثل ما بيقولوا. تمام، خطة ب لحتى انتقل عليها وما اتأثر يعني. بس يعني إنه أنا نزلت جربت، أنا صار عندي مثلا فيهم هن تجربة ينزلوا يشوفوا الوضع في مدة مثلا شهر زمان، يعني مثل ما بيقولوا يدرسوا الوضع، يعملوا هيك مثل السياحة، شوفوا الوضع إذا بيناسبهم أو لا. كمان هاي فكرة تمام. أحسن من ما إنه ينزلوا العيلة اليوم إنه وينزلوا كل شيء مصاري تعمل زيارة مدة شهر، بتشوف أنت شو حاط ببالك، شو الهدف من مثلا من نزلتي. أنا مثلا شو المشروع اللي أنا ممكن ساويه، بدرسه بيناسبني ما بيناسبني، بقدر أكمل ما بقدر أكمل، ساعتها أنا هون القرار بيرجع إلك طبعا. تمام. ثالث شيء أنت بدك تبحث عن المكان الآمن، يعني اللي فيه استقرار نفسي، يعني عن المكان السكن. أهم شيء يكون مكان السكن اللي أنت بدك تسكن فيه يعني قدر الإمكان تكون ما كتير بعيد، لأنه المواصلات عندنا كتير صعبة للأماكن البعيدة. تمام. كتير صعبة وكتير غالية. يكون تقريبا قريب على وسط البلد، يساعدك لحتى إذا أنت حابب تفتح مشروع، أو إذا أنت مثلا عندك مثلا بزنس، أو بدك تروح على شغلك أو تقضي غراضك يعني بمكان معين، ما بدنا أنت تبعد كتير. والمدينة بتساعدك لحتى ترجع تتأقلم شوي مع البلد. تمام. يعني وسط المدينة مو لأنه هو وسط المدينة أو يعني إنه أحسن من الريف، لا أبدا، بس هو كاجتماعيا بيساعدك إنه أنت ترجع تتأقلم شوي مع الوضع اللي كان. يعني صعب مثل ما حكينا يرجعوا يعيشوا بالغوطة بمكان الدمار، انت متعود على نمط معين ترجع لنمط معين. شوي خلينا ستيب باي ستيب، وهيك ان شاء الله بتمشي الامور. يعني ممكن تجتمع انت حتى مع ناس بمكان ما بأي مكان مثلا انت نازل فيه، ممكن انه تاخذ افكار، تسمع من الناس، تشوف انت ساعتها شو المناسب شو المو مناسب، بترجع لك تماما. خلينا كمان يكون عندنا هيك بوزيتيف انرجي. تمام هيك ايجابيه بكل شيء بجميع إيجابية. النواحي. طاقه ايجابيه. ما بدنا كتير يعني. هلا الواحد لما بده ينزل لهون ليش هيك هي وهي ليش هيك وهي ليش هيك، انت داخليا هذا الحاضر تمام انت داخليا هيك بتحس زيارتك او نزلتك معسره متضايق، يعني بتبلش بقى بتشوف السلبيات اكثر من الايجابيات. لا خلص مثلا ليش المكاري هيك، تمام. ليش الشوارع هيك، خلص هي هيك يعني انت حط ببالك انه لا ما حتنزل لمكان كتير ما احلى وكذا. نحن اليوم مستنزفين في 14 سنه اليوم عم تشتغل عليهم، نقول 50 سنه كمان. ايه 14 سنه هدول يعني هدوا البلد. منيح اللي هي هلا هيك، منيح اللي هي هلا هيك. فاليوم بدنا نحاول انه انت اذا حابب ترجع تتاقلم مع الوضع، يكون عندك بوزيتيف انرجي، يكون عندك هيك طاقه حلوه، تتحمل الظروف، ترضى بالشيء اللي موجود لحتى تقدر تكمل. لانه عن جد هي البلد بحاجه طاقه ايجابيه كبيره كتير وروحانيات وهيك رطابه قلب ومسايره. يعني فينا نقول بلد البركه، بلد الخير. هي بلد البركه والله يعني يعني ما في حدا اشتغل فيها لما كان مرزوق وما الله بعت له كرمه فيها عن جد. ونحن مقبلين يعني ان شاء الله على فتره باذن الله بعد هالتحرير هذا، والله كرم ومن علينا بهالتحرير. يعني مقبلين على فتره ان شاء الله نحن كداخليا عم تفز ثاني يوم الصبحيات، عم تنزل على شغلك على حياتك، عم تتصرف
هيك في طاقه ايجابيه. ولو انه والله. مثلا في شغلات انت مأثره عليك بحياتك، متضايق مثلا بكثير شغلات، بس برضه هيك في عندك تفاؤل. عن جد عنا تفاؤل. عندك تفاؤل. وحياة الله نحن في نظرة أنا بقولها، إنه دائما أنا من قبل كم سنة أو من قبل كم شهر كنت أركض لحتى استنى، عم بستنى حياتي تبلش. والله ما بعرف إذا هي نظرة عند كتير عالم، إنه أنا عم بعمل وساوي أعمل وساوي لحتى استنى حياتي تبلش. فأنا كانت حياتنا مو مبلشة. فصدقا والله العظيم يوم التحرير تماما مثل شي وانجلى، وعن جد حسيت إنه نحن ولدنا من جديد، بدأت حياة جديدة. كل شيء صار أحسن الحمد لله، أمورنا تيسرت. عن جد على صعيد شخصي نحن التمسنا الخير اللي صار بعد التحرير، يعني التمسنا خير كبير. واليوم الحمد لله جهود جبارة عم بتصير، شغل عظيم ما شاء الله. عم يبلشوا يعني صحيح إنه الواجهة العامة عم يحاولوا يزبطوا مثلا في اهتمام بالطرقات، اهتمام في بالطرقات، يعني هلا بأبنية، بأماكن حتى كانت مزرية. حتى انا في ناس يعني عمال نظافه بعرفهم كانوا يشتغلوا بالشام، رجعوا على عملهم. تمام. واهتمام صار اهتمام فيهم اكثر. تمام. عمال النظافه هي وحده، وهن بتحسيهم عم يشتغلوا من قلب رب، عم يشتغلوا عن جد، عم يشتغلوا هيك ينظفوا. غير انا هيك قلت له البلد ما كان يعني كان عامل النظافه يمشي يعمل لك هيك الارض المكنسه، لانه كمان جاي غصبا عنه، راتب ما في، اهتمام ما في، صحه ما في. يعني هاد كتر الف خيره والله. هدول الناس اللي بينحطوا على عين والراس. مزبوط. وهدول الناس يعني نحن ببلدنا لولاهم ما بتلاقي شارع نظيف. يعني لا. كتر الف خيرهم انه استحملوا كل هالفترات عن هاي. جد. يعني هلا مثلا مثل جسر الحريه، تمام، جسر البطيخ سابقا. جسر البطيخ سابقا. كان منظره، الروايح اللي كانت موجوده مزري تحت كان مقرف. اليوم شطفوه، تمام. دهنوه، ركزوه. فتقريبا هيك نحن يعني اختصرنا حكينا يعني كثير حاولنا نقدم نصائح بواقعية، يعني هيك تكونوا معنا بالجو. لا تكونوا كثير على عواطفكم شغالين، ولا بنفس الوقت كمان نقطع الامل بنوب. يعني نقطع الامل. لا في امل كبير. تمام. امل كبير. يعني بالنهايه كمان هون الواحد هو حكيم نفسه. تماما. هو اللي بيحكم عقله، هو اللي بيحكم شو امكانياته، شو على قد امكانياتك فيك تشتغل. ونحن بنتمنى انه تكون بلدنا كلياتها عامره ونشوفها باحسن حال، ونشوفها يعني احلى بلد بالعالم. وبنرجع بنقول له نحن بنتمنى من كل حدا قادر اليوم يعمر هاي البلد، سواء بمشروع، سواء بشهادته، سواء بعلمه، سواء بأي شيء. انت قدران انه انت تصنع شيء وعرفان حالك قدران تصنع شيء، نتمنى يكون موجود بيناتنا اليوم. لانه عن جد نحن بحاجتهم كسوريين وكعرب يعني اي مواطنين. مو شرط انه نحن كسوريين نحكي، لانه نحن كلياتنا يعني نحن العرب اخوه اليوم. فكتير حلو انه اليوم نحن نشوف ناس من غير جنسيات تجي هون وتعمل مشاريع وتستثمر. فهذا الشيء عم يقوي الترابط بيننا نحن كعرب. سوريا رغم الظروف ورغم الحروب ورغم اي شيء هي بلد الحب، بلد الامل، بلد الكرم، بلد العطاء، بلد الروحانيات. والله العظيم الاحساس والمشاعر اللي بتلاقيه بهي البلد لا يمكن انه انت تشعر فيه بالعالم كله. صح تماما. في مشاعر غريبة بهي البلد، في مشاعر رائعة يعني لا توصف ولا تقدر بثمن. يعني مثل الشيخ محمد الملا لما ذكر انه الشام روح. فهي عن جد روح. والله روح. يعني هلا مو مبالغة. هلا انا كابن البلد هيك بحس. يعني اللي بيطلع لبرا بيحس هيك في شيء جواته هيك عاصص عليه. تمام. فموضوع المحبة مو موضوع انه انت تشوف ايجابيات كثير بالبلد او تطور وكذا. لا. في شيء داخليا يمكن في ترابط روحي كأنه في ترابط روحي بين الشخص وبين هاي البلد. وهذا الشيء بيلتمسه حتى الشخص اللي ما سوري. يعني أنا أي شخص مثلا كنت سعودي، عراقي، مغربي، جزائري، لبناني، مصري، أنت اجيت على سوريا رح تحس بمشاعر مستحيل تحسها بأي بلد تاني. طبعا هذا الشيء بيلتمسه حتى العالم اللي ما سورية. بدي اياكم تكتبوا لي بالتعليقات الناس اللي ما سورية
شو حسيتوا أول مرة اجيتوا فيها على دمشق أو اجيتوا فيها على سوريا؟ شو المشاعر اللي حسيتوها وشو المشاعر اللي فقدتوها وقت سافرتوا؟ يعني انتوا وقت رجعتوا على بلدكم شو حسيتوا بمشاعر هيك؟ اكتبوا لي تحت بالتعليقات عن جد هذا الإحساس، لأنه كتير عالم خبرتني وقالت لي إنه وقت اللي بتجي على دمشق بتحس مشاعر ما حسيتها بحياتها. كأنه واحد هيك كأنه دمشق أو سوريا عشيقة لإله. ايه في حنية إلها. في هيك مشاعر كتير في حلوة. حنية إلها. وهيك الفيديو اليوم بيكون خلاص. إن شاء الله ما نكون تقلنا عليكم، ونتمنى هيك التعليقات تكون شوي هيك سلسة. يعني إذا ما وافقتونا الرأي ببعض الأشياء فينا نتناقش مع بعض بآرائكم فينا ممكن. نتناقش بآرائكم، وكمان اكتبوا لنا إذا أنتم حابين إنه نحكي نحن إذا تخطينا أي موضوع معين إنه نحن نحكي فيه. بس نحن خفنا تكون شوي الحلقة في كتير مواضيع بعقلنا، بس خفنا الحلقة تكون كتير طويلة. إذا حبيتوا هاي الحلقة اليوم وحابين إنه نحن نعمل لكم بودكاست بمواضيع تانية كمان، اكتبوا لنا تحت بالتعليقات واعطونا رأيكم بهذا المحتوى يعني، أو بكلام اليوم. نحن حابين إنه نحن نتبادل الآراء معهم اليوم. تمام. يعني حابين إنه نحن نعرف حتى إذا السوري اللي عم يشوف اليوم الفيديو حابين منه انه هو يثبت لنا راينا انه مزبوط نحن الشيء اللي حكيناه، او في بعض النقاط اللي نحن نسيناها ممكن نتناقش فيها كمان. ممكن نتناقش فيهم بمره تانية. واذا في اي اسئله او اي استفسارات اكتبوا لنا تحت بالتعليقات، ممكن نعمل لكم كمان بودكاست تاني ان شاء الله إن تعالى. شاء الله. ومثل ما قلت لكم هيك الفيديو بيكون خلاص. اهم شيء لا تنسوا اللايك على هذا الفيديو اذا عجبكم. اللايك يا جماعه، اللايك ضلوا لكم لايك، وسبسكرايب للي فات عن قناه جديد، وانشروا هذا الفيديو بين رفقاتكم لحتى يستفادوا الناس المغتربه. تنشر الفيديو لرفقاتها او العالم اللي حتى عايشه بسوريا. يعني اذا حدا بتعرفوه بده ينزل وحابب يعرف عن الوضع بشكل عام، كمان يكون عنده دراية كافية. يكون عنده درايه كافيه. انشروا هذا المقطع بين رفقاتكم، انشروا هذا المقطع بين الناس لحتى يكون هيك الفكره توصل لكل الناس، يعني العالم تستفيد اكثر واكثر. وان شاء الله هيك يا رب تكونوا انبسطتوا واستمتعتوا. وما توفيقي الا بالله، عليه توكلت واليه انيب. والسلام السلام عليكم عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.